صباح الخير الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحه جيده. معكم مطبخ الهام. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بصحه جيده لكم والعائلات ديالكم ان شاء الله اجمعين. اليوم انا فقت من الصباح، بنتي البارح ما نعساتش بالكحبه. عندها شويه الرواح ضربها و خرجات، كانت لابسه غير البيجامه وخرجت للطراسه، ضربها البرد. وقلت غادي ندير لها واحد الخلطه اللي انا كنعتمد عليها الاولاد ديالي، كنديرها دائما. قلت نصايبها وبديت هانتوما كما كتشوفوا، بديت كنقطع في البصله وداكشي، وانا نقول علاش لي ما نديرش فيديو يستافدوا منه الناس، حتى هما يستافدوا ويفيدوا وليداتهم. هاد الخلطه صراحه هنا كيعتمدوا عليها الالمان بزاف بزاف. يعني تصوري كتمشي عند طبيب الماني كتقولي ليه بنتي عندها الكحبه ولا ولادي عندهم فيهم الرواح، تيقولوا لك هاد الخلطه هذه مهمه. يعني اطباء المان تيقولوا لك ديري هاد الخلطه. قلت علاش ما نشاركهاش مع الناس. قبل ما نبداو نقولوا بسم الله ونصليو على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البنات هنا انا كما كتشوفوا انا كنت مقطعه قطعه البصله، غادي نزيد البصله. يعني اطباء المان كيعتمدوا على هاد الخلطه، مهمه عندهم وفعلا كتفيد. هذه شنو نقول لكم، بحال كتقولوا الدواء ديال الالتهاب. هذا هو. يعني ولدك عنده كحبه عامره، النوف، دايزين ولا شي حاجه، هذه كتفيدهم بواحد الطريقه. هما كيستعملوا السكر، كيقولوا لك ديري السكر كما كتشوفوا. انا حاطه السكر هنا، ولكن انا صراحه ما كنكثرش السكر، كنبغي حتى العسل. يعني تنقول احسن العسل من هذا. الطريقه البنات، كناخذوا بصله، جوج بصلات كبار تقريبا، وكناخذوا العسل. تقريبا العسل هنا قولي غناخذ شي جوج معالق كبار ديال العسل، وغادي ناخذ واحد المعلقه هنا ديال السكر. صافي غادي نحركوا هادشي. ما خصناش نقطعوه مزيان، نتوما بيديكم تقدروا ديروه شرائح هكا بالطول ولا مربعات. صافي نوريكم الطريقه البنات. فعلا هذه دابا جاي هذا الوقت ديال البرد وهذا الوقيته كيمرضوا الدراري بزاف. نتمنى تفيدكم. يعني صراحه انا يعني كنستعملها، هي اللي كنستعمل لولادي. يعني شتي البصله حرقتني في عينيا. حتى ملي كتكون سخانه، ملي كتكون الدري فيه سخانه كتستعملي له هذه، صراحه كتهبطها. يعني في النهار كل تقريبا 2 سوايع وليداتكم تعطوهم معلقات كبيره، معلقه كبيره بطبيعه الحال. صافي هكا. شنو غناخذوا دابا؟ حيد عليكم هادشي من هنا. غادي ناخذوا العسل، نجيب معلقه كما كتشوفوا هنا. غادي ناخذ العسل جوج معالق كما قلت لكم. معلقه اخرى. نتوما تقدروا تستعملوا البنات تقدروا تستعملوا بلا سميتو، بلا سكر. انا كنبغي نحليها شويه بالسكر. هي الوصفه يعني الصراحه الاصليه اللي كانوا عطاوني انا مره، عطاتها لي واحد الالمانيه، قالت لي تحطي السكر، الا ما عندكمش العسل تحطوا على السكر. صافي واحد المعلقه كما كتشوفوا هنا هي ديال السكر. غادي شنو ندير، نخلطوا هذا الخليط شويه تيدخل ليه هذاك المكونات كلها. صافي وغادي نحتاج هادي هكا نخلطوهم.
صافي. دابا شنو الحاجه الاخيره اللي غنديرو دابا هي هذا الخليط. ما غاديش دابا نقدروا نعطوه، يعني ما يمكنش لنا نستعملو في البلاصه نايم. لا ما غاديش نستعملوه في البلاصه، غادي نجمعوه هنا. هاد البلاستيك هكا غادي نخلوه هنا تقريبا واحد، غادي نخلوه هكا واحد 6 سوايع تقريبا. ولا بحال عمليه في الليل، ديريه في الليل وتخليه حتى للصباح وتعطيه لبنتك على الريق، ولا ولدك الصباح تعطوه لوليداتكم على الريق، يعني حتى هو كيفيد بزاف بزاف. كتدوز 6 سوايع كنشدو هاد البصله كنديروها في شي صفايه وكنعصروها مزيان ملي كدوز 6 سوايع كيولي البصله كتدبل وكيولي عندنا واحد المزيج ديال العسل والماء البصله. كنشدوه كنصفوه مزيان وكنحطوه في شي كوياس ولا في شي حاجه وكنغطوه وكنبقاو نعطوا لوليداتنا منه. يعني كل شويه عطيها معلقه، كل شويه يعني 2 سوايع تقريبا نعطيها معلقه حتى كتمشي هذيك الكحبه وكتولي الكحبه عندها عامره كتفيد. وفي الليل صراحه كتخليهم يرتاحوا وينعسوا. في هذا الوقيته البنات استعملوها فعلا والله الا رائعه. نتمنى هذا الفيديو يكون غادي يفيدكم ان شاء الله لوليداتكم. وما تنساونيش كما كنقول لكم التعليقات، لايكات. اللي باقي ما تسجلش يضغط على الزر الاحمر، زر الاشتراك باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد. نقول لكم السلام عليكم.